خليني اخبركم ان احنا اليوم قررنا نلتقى انا وصديق كتير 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 عزيز لإلي اسمه شربل. خليني ارجع اذكركم شربل مين. شربل هو شخص عملنا انا وياه فيديو عن الشاورما، حضروا اكثر من 550 الف شخص، نص مليون شاورما غير شكل ببيروت، وكلكم حبيتوه، بعدكم اليوم عم تحضروه. من بعدها رجعنا رحنا على قطر وعملنا 4 ايام رائعين، وكان شربل معي كمان. تعرفنا على هذا الشخص العظيم اللي مش بس بالمطبخ، مانجمنت، مطعم، افكار، كونسلتنسي اند سو اون. شربل صار بدبي ونحن اليوم وين؟ نحن اليوم بدبي تنرجع نرفع اسم وطعمة المطبخ اللبناني، تنتسلى بالمطبخ، تنعلمكم كم شغلة، تنضحك، تنشرب كاس بيض، ونقضي بعد الظهر إذا قاعدين بالبيت أو إذا خلصتوا شغلكم أو إذا على الطريق رايحين على البيت من بعد ويك اند، تتقضوا ويك اند شي محل. طيب خلينا نبلش اعرفكم على شربل ونط على المطبخ لجوا. يلا شربل. هاي والله انا برمت كتير انتوني. قضيت تقريبا صار لي كتير سنين برا. عملت اوتيلات باسيا و بين ماريوت هوتيلز على كل اسيا تقريبا. رجعت من بعد اسيا، جيت على السعوديه، قضيت فتره مع مجموعه ليلتي. كنت معهم اول شيء بلشنا بالقاعات وبعدين طورنا المطاعم تبع ليلتي مع المانجمنت تيم. كنت الشيف والمدير العام نفس الوقت للجروب. طورنا الجروب تبع المطاعم، قعدت 11 سنه حلوين. جدة كانت رائعه، المطاعم تبعها رائعين. حطينا ترند حلو بجدة لما ما كان في مطاعم، واخذنا الحمد لله جوائز كثير للمطاعم تبعنا بجدة. من بعدها قعدت فترة كمان طويلة بقطر، عملنا انجاز كثير كبير، فتحنا 43 مطعم، 25 منهم تقريبا فتح بنهار واحد. طبعا فريق عمل كامل، تأسيس شركة، تأسيس فريق على ناحية المانجمنت والشيفية. كان عندنا كتير اكتيفيتي، سنترال كيتشن وانترتينمنت، وعملنا ترند حلو طبعا بقطر كمان للمطاعم. فتحنا كتير مطاعم، دبس ورمان وقهوة رمان ولاكازا وداينر ستيشن، وكتير مطاعم انشهرت كمان، والحمد لله اخذت جوائز حلوة. وهلا جينا على دبي. بدبي عملنا شوية استشارات، كونسلتنسي، وهلا باقيين هون. نحن اليوم عم نلعب انا وشربل المطبخ. ايوه بحبه كتير، بحب كيف بيفكر، بحب شو بيعمل. كنا عم نحكي قبل شوي شو رح نعمل اليوم، وبعتقد فهمنا دغري على بعضنا على السريع. حكينا بالريسبيز، حكينا بالبليله، حكينا بالفول، حكينا بكتير اشياء، ولا حتى بلا ما نحضر كنا متفقين يا شطة ريلتي. كنا متفقين على انه بنفكر زيت الشيء. اول شيء انا بقول المطبخ اللبناني اخر فتره بصراحه فقد حقه. لانه اليوم في كتير شفير بلبنان نحترمهم، وبقول انه بلبنان كتير شباب بتحب الاكل اللبناني، بس انا بقول الاكل اللبناني هو اكل لبناني. الكلاسيك ريسيبيز تبع لبنان هن جدا مميزين. مطبخنا كتير واسع، كتير في مزات سخنه ما بينعدوا. بعدين مطبخنا كتير يعني بلم حوله عالم، مش مطبخ بيقعدوا عليه شخصين، فبقى مطبخنا كتير معروف. وانا بقول لازم نرجع للاصول. وانا بصراحه حاولت من فتره ارجع بلش يعني اكتب واتواصل مع لبنان بغيبتي عنه تنعمل كتاب المطبخ اللبناني بس الكلاسيك. بس انا بحب الاختراعات، عامل كتير يعني، عامل فواغرا مع حمص ميلك شيك وترفل وكذا، بس ما بقول عنه لبناني. بقول انا لانه انا سافرت كتير ورحت وجيت وتعرفت على كتير شفيه واختلطت بكتير كالتشرز. حبيت اعمل شويه فيوجن، بس على طول برجع للمطبخ اللبناني واصوله والكلاسيك تبعه يلي تعلمته من كتير شفيه كبار بلبنان من زمان. رح فرجيكم بس مين وقت شو ناطركم بليلة حبة حد التانية، تنشوف إذا رح يصيبها أحسن من أبو شادي، وإذا أبو شادي رح يغار. أبو شادي ما في منه أبو شادي. عنا فول انتنقعوا 24 ساعة، وصار لهم قديش على النار؟ صار لهم 8 ساعات بالضبط. 8 ساعات ريحتهم بتسطل، حبتهم حد الحبة. فيري اكسايتد. رح نعمل هون شاورما لحمة. شاورما لحمة،
وهوم شاورما دجاج. وهوم شاورما دجاج. سو عم نرش ملح، لكن دايما اللحمه والدجاج بتملحهم ما بتملح الصوص. هون رح تنقع الدجاج وهون رح تنقع اللحمه ورح نشوف هون الفرق بيناتهم. سو انا عندي هون جاهزه الصلصه فيها شويه زست حامض، بس عم ضيف عصير حامض على الماسترد. سو زنجبيل ناعم، حاحط شويه كزبره ناعمه. هودي نفس الانجريدينتس اللي استعملناهم هون لما عملنا الفيديو مع انتوني تبع شاورما لاب. ان شاء الله لازم نعمل كتير فيديوز مع انتوني. هذا شويه كمون، نكزه صغيره، اوعى تكتروا كمون. It's just for the flavor. حطيت شويه اورنج جوس، حطيت نكزه حامض صغيره، خل احمر عنب مع عصير اورنج، قشرة ليمون، ورقة غار، حبتين هيل، وحبة كبش قرنفل. ححط هيل باودر، بهار حلو. بليلة كتير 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 قليل، يمكن في انت وابو شادي بالعالم يلي مطلع حبة الحمص وحدة حد الثانية ومستوية كتير منيح ومنا على الدنتي. نقعنا الحمص 24 ساعة، من بعد ما خلصنا نقع وشطفناه بدل ما نحط البيكربونات دغري بالمي، ودسز غلط لأنه اليوم تاكلوا حمص بتقولوا غازات وكذا، ما بنعرف ليش. أنا بقلكم ليش، لأنه عملنا حمص على النار، حطينا المي، دبينا الكربونات فوقه. لا، أول شيء تفركوا الحمص بكربونات. بتلقط الحمص بتحطوا له ملعقة كربونات صغيرة، بتفركوها. شو بيفيد؟ أول شيء بفكك القشرة. اوكي. بخلي القشرة تطرى شوي. يعني بكب عليهم مثل الملح وبخلطهم وبتركهم شوي. أنا بتركهم حوالي نص ساعة منقوعين بالبيكربونات، بشطفهم مشان لأنه البيكربونات كتير بيعمل غازات. هو اللي بضايقنا. يس، أوكي. مش الحمص. نفس الطريقة مثل الفول، بتبلشوا غلي، بتبلشوا أول شيء تسخن المي، بس توصل لمرحلة غلي تخففوا النار على الآخر، تنوصوها، بتصير سيمرينج. تتركوه ساعة ساعتين قد ما بده تياخد الحمص. اللي بيفقشوا للحمص هو هيدي الدانسينج بقلب المي والطرطش وكذا. صدقوني جربوها على الدجاج، لأنه بس تغلي الدجاجة، بس توصل لمرحلة الغليان، اول شيء ما تقووا النار تغلي لانه زفرتها بترجع بتفوت لجوا، بتطلع الزفره على الوجه. تركوها على نار هاديه سيمرينج، بتشيلوا الزفره، ما تنسوا تشيلوا الزفره. تشيلوا الزفره وتركوها سيمرينج 20 دقيقه. وتذكروني بتجيبوا كيلو حامض الليمون، بتدوبوه بالمي وبتكبوه بالزباله. حامض الليمون ما بينحط للحمص، الحمص حامض طبيعي. برجع بقول في شفيه من زمان كنت شوفهم حاطط على طول الروبوكوب المكنه وراه، والحمص بيخلص 2 كيلو حمص للمطعم بتلاقيه برم تكي بده بيعمل غيره. اذا شفيه بيخافوا بالمطاعم، ليش؟ لانه بس يعصروا الحامض. بتعرفوا شو بينزع الحمص اذا عم تستعملوا حامض طبيعي؟ هو البلب تبع الحامض من جوا. عصروا حامض، صفوه بمصفايه جدا ناعمه، خليه ينزل بس عصير الحامض. بتعملوا حامض حمص بيضايم معكم، بس ما ضروري تتركوه لبكره. كبسه زر، طحن الحمص، خلوه مسقع مشان ياخد سموثنس. حطوا ثلج معه دائما. هلا انا شو بعمل؟ بحط الملح اول شيء مع الحمص. الملح بيساعد بطحن الحمص. بعدين بتحطوا الطحينه وبتخلطوا، وبتحطوا شويه اذا حسيتوها سمكت في ريسبي، بس حسيتوها سمكت بتضيفوا شويه مي بتنهوه بحامض. يلا الفول كيف شو الخلطه اللي بتعملها، شو بتحط اللون، وكيف في تويست للفول. بتعرف انه كمان عم اعمل ريسيرش في اكثر من 50 ريسبي للفول. يس. انا سمبلي بيقولوا لي انه الفولات يعني الفول بعمله شوي طيب. اول شيء اذا بدي اعمله كلاسيك ضروري الجماعه اللي عندهم ايد طايله على شجره البستان لحد البيت، ما تنسوا this is in the classic recipe. هذا مش اختراع، هذا اسواق بيروت.
شوف انا هون عملت فول عادي وعملت هون اللي بقيوا من تتبيله، حطيت لهم طحينه وزيت زيتون فقستهم وزيتهم على وجهها. Very nice and rich textures. Spicy wrap, very tender. Super juicy beef. Super juicy beef. فاليوم رح نرجع نتعرف عن جديد على شربل صديقي حبيب قلبي. اليوم حبينا نعمل سي فود نايت. حنحضر شوية كارباتشيو، شوية سيفيتشي. سو اليوم رحت على سوق السمك من الصبح، برمت نقيت سمكاتي وجيت على البيت. وقفت شوي وحضرت على السريع مشان ما نطلكم، ما بدنا اياكم تناموا ونحن نبقى لايف. سو اليوم حنكون شوي سريعين، نفرجيكم اكلات مميزة، نحكي شوي عن اسرار البايايا. دخيلكم بعدولي على الفليفله الحمراء والخضراء والصفراء بالبايايا. البايايا في 4 اسرار حنحكي عنهم. انا ماني اسباني بس اشتغلت مع شيفين اسبان كتير كبار. بزياراتي لاسبانيا تعرفت اكثر على الاسرار تبعها، حب اعطيكم اياهم للبيت للمطعم. منبلش جريت، لكن خلينا نبلش اول شيء شو يعني بايايا او اللي بيعرفوها بايلا. اول شيء بايايا ما يعني بقايا مثل ما بعد اوقات العالم بيقولوا هيدي بقايا الواحد شو عنده ببراد بحطه مع رز وبيطبخ. بايايا هي البان يلي بنطبخ فيها السوداء. انا جبت اليوم مع مسكه لانه هون مثل ما بيقولوا النار عندي على الكهرباء. في شيء اسمه سكرات نسمع فيه انه عم يدخل بايايا بيقولوا سكرات. سكرات هي لما بتنشف البايلا وبتعمل كراست هي عم تنطبخ. في شيء اسمه سوفريتو يلي بنبلش فيه البايلا قبل ما نطبخها. بنبلش نعمل شوية فليفرز على النار، نستعمل سموكت بابريكا. السر الثالث هو لما بنعمل مية السمك ومية القريديس شو ستوك تبعها ننتبه نشيل الزفرة. السر الرابع بس تضحك البايلا هي وعم نطبخها، يعني اخر شيء هي وعم تنشف. والسر الخامس انه نحط زيت زيتون على وجه المي هي عم تنطبخ مشان ما تبخر المي بسرعه، تعمل ريدكشن وتاخذ كل النكهات. يعني فيها كل الفليفرز اوف ذا ميديترينيان، فيها كل الفليفرز تبع البحر الابيض المتوسط. عم نحكي عن زيت الزيتون، عم نحكي عن الروايح، عن الخضره، عن الالوان. صح. شو الفرق بين ريزوتو بايايا ورز مفلفل؟ في فرق كتير. اول شيء الريزوتو في كتير عالم الريزوتو الريزوتو في له كمان تكنيك، لانه الريزوتو لازم يتحمر على طنجره ناشفه وتصير الحبه ترانسبيرنت. بس تصير حبه ترانسبيرنت بنبلش نسقيها شوي شوي بالستوك. الفرق بالرز المفلفل بنعبي المي بنحطها فوقه وبنغلي على نار خفيفه وبفلفل الرز. اليوم البايايا لازم نقرر قديش ما نحط مي بالضبط. انا بفضل زيد لانه هي لازم تنطبخ على نار قويه، لازم تلقط النار تبعها كلها سوا. البايايا لازم تنطبخ تنحط المي تبعها. اذا ما عندنا نار قويه تتعمل ريدكشن كتير بقوه بنصير نزيد شوي شوي مشان تشرب كل الستوك وكل النكهات تبع البايايا. هيدي الجاسباتشو هي بندوره نقعتها من قبل مع ملح. عندي هون عصير حامض، عصير لايم، وعصير هاي الكومكوات الصغيره حبه الكومكوات. عندي كزبره، زنجبيل. هون عامل كومبينيشن خرمه، خيار، بندوره. بعدين عندي هون كوكونات مع لايم، كوكونات مع اورنج، عصير اورنج معمل له ريدكشن. هذا لتر تقريبا معمول ريدكشن تصار مثل المربى بدون سكر بالخالص. عندي هون زعتر، عندي هون شايفز. هون غراض كلهم للسيفيتشي وللكارباتشيو. سي باس طازه، قريدس غير شكل، ومسلز. هودي للبايايا. سموك بابريكا
عم حطها حنشم ريحه كتير حلوه انا وانطوني، يا ريت فيكم تشموها. روايح حلوه، شغل رواق. حط شويه كالاماري. هاي الكالاماري مغسله طازه، اليوم جبتها معي من سوق السمك. ريدس حتحطه اخر شيء على وجه البايية. هيدي حخليها تتقلى. هيدي المي صار لها اكثر من ساعتين على النار، مثل ما قلنا ما كانت عم تغلس وفقفقه، ما في سيمرينج، بس وصلت لدرجه غليان المي، تركتها على مهلها. صرت واقف كل شوي حد اشيل الزفره، طبعا رحت وجيت عم نشيل الزفره كومبليتلي. هيدي مي شرب اكيد مع ريدس، روس ريدس والسمك. بعدين فيها مواد معطره، حفرجيكم اياها. هي عم تعمل انت البويون بدك تعمل فيه الرز. يس. حطينا هيدي مواد معطره، وبعدين ورق غار، وحطينا حيلا بوميغاني او لا انا حطيت شويه زعتر سوتان دو بروفانس، حطيت ورقه غار والكرات وبس، ما عملت شيء ثاني. اوعى تحطوا سيلري لانه السيلري كثير بيقطع على طعمه الاكل، بدكم تاكلوا بايلا ما بدكم تاكلوا نكهات مختلفه. السيلري ما بينحط وين ما كان بالستوكس. كثير لازم تكون نار قويه تحتها، ما تخافوا. السر الاول تبعها للبايية، مشان ما نحكي اسباني ونقول الكلمه الاسبانيه اللي هي بيقولوا لها سكرات. السكرات يعني لما البايية بتحمص بتصير تقرقش الرز تبعها، وبيقولوا هن بالاسباني انه البايية بتضحك لما بتنتهي. بتنشف المي بصير تعمل بيكون عم يلزق الرز وبصير في كراست. اجمالا بيتقاتلوا الكل تياكلوا الكراست اللي على جنب. هلا اليوم رح نحاول نرقصها، مع انه هون النار مش قويه، بس حاشتغل على نار كتير عاليه، ما حخفف المي تحت الرز مثل ما بصير بالرز المفلفل، وحنطلع بايية ان شاء الله مثل ما بتاكلوها باسبانيا. جاسباتشو هي سوب باردة اسبانية. مكوناتها بندورة، خيار، بنحط لها شوية كروتون مشان تلقط ببعضها. اليوم ما حطيت لانه بدي استعملها كصوص، وبنحط لها شوية تاباسكو اذا بدنا او سبانيش تشيلي، وبناكلها كثير باردة مسقعة من البراد، كثير طيبة، فيري ريفريشنج. لما بنكون على البحر باسبانيا بناخذها كثير طيبة. دائما الرز لازم يتغسل تنشيل منه الاميدون، نشيل منه النشا، صح. ملح خشن. ميكس ملا اختراعات. لا لازم ندوق معي، مش معقول. زستي سويت. هي قصة حب بتبلش بصفحة كاملة من الأسطورة، فيها حامض، فيها قرصة، فيها تزقزق للسان، فيها قرشة، فيها رقص حسب في الحلق، ملحاتها غير شكل. الكوكونات عامل افتر تيست كثير طيب. سي فود من هون، خضرة من هون، سوبر خفيفة رايقة، سوبر منا ثقيلة منا سميكة، وبتحط البسمة على الوجه. جنون. So a bit of everything. إذا بدكم حدا يجرب لكم بالبيت أو كذا يستعمل ديش واشر بالمطعم أنا جاهز. The art of simplicity, the art of beauty, the art of great things. واو. قديش واحد بيقدر ياكل شيء كثير طيب؟ Very refreshing. مش معقول. رش شوية ملح خشن، نكزة ملح خشن. هيدا الكومكوات بنبلش فيه، حاخلطه بدون ملح لأنه صار في ملح هون،
بحطه على وجهه. انا حاترك ترفل اخي لاخر شيء، لانه اذا دوقتوا ترفل اول شيء سو نسبة تعملها بالبيت بتحط الصوص عليه. ايه فيها تحط الصوص عليها. اذا حطيت صوص وحده فيها تستعمل كومكوات وتحط شقف كومكوات. ما حبيت اعملها سبايسي، في منه بحطوا تشيلي او صويا صوص. نو جاست فيري سمبل فيري فريش. فينا كلها بتشوبستكس؟ يس. واو. سو هاي اول وحده. كأنكم عم تقطفوا اورانج او كومكوت عن الشجرة، قرشة الملح بالاخر، سويت فيري سولتي، وات ا بالانس. شرب البطل عن جد. وثالث وحده ححضرها مع ترافل اويل. انا صار لازم اسقيها شوي لوحده، في وحده لانه لقطتها النهار. اوه ماي جاد. هيدي مع ترافل، ملح اند ترافل اند فريش فيش اند زيت زيتون وحامض بتدمع. بعدين حنسمعها شو عم تعمل. عم ترقص رقص. عم ترقص رقص. فنحن هيدي البايية بتروحوا على مطرح. شوفوا هي كانت فاتحة سكرت هلا. بتلقطوا المصل اذا كانت فاتحة وكبستوها هيك وبلشت تسكر، يعني بتكون طازة. ليك كله عم بلشوا يسكروا هلا شوي شوي، كله بلش يسكر، هذا كله طازة. ليك وهيدي كانت مفتوحة كله بسكر يعني طازة. هيك فحصتهم اليوم وحدة وحدة، ليك وهيك كيف سكرت. هذا كله طازة، بعدها عايشة بتسكر كومبليت. ححط مية شرب. اهم شيء مثل ما قلنا السوفريتو اللي هو الميلانج اول شيء اللي مع سموك بابريكا. الكراست بده يطلع على وجهها، زيت الزيتون عم يستعمل، والطريقه عم يطبخ فيها رز على طول على نار قويه، منه رز مفلفل. شو شايفين عم تاخذ وقتها. هلا بعد شوي هون حتعمل كراست كتير طيبه، بتاخذ كل الفليفرز، كل هالجو تبع السي فود بلزق، بصير كيف لما بناكل سمكه تلقز مشويه سيباس باصابعنا بنلاقي في دهن عم يلزق. هيدا this is the fat omega 3 تبع السي فود، كله عم يصير على طرف البان. مثل ما شفتوا ما هزينا ابدا، ما قلبنا، ما خلطنا، ما طبخناها بطنجره، تركنا المي مثل ما لازم، حطيناها فرد مره، عملنا ريدكشن، حطينا الرز بعد السوفريتو وطبخناها. هلا عم تنشف كلها سوا. في منهم بيعملوا صلصات على جنب، بياخذوا لوبستر صوص على جنب كذا. البيارة بتاكل مثل ما هي، اذا بتحبوا رشه حامض، اذا بتحبوا تدقوها مثل ما هي. وفي شخص هون معنا عم يهز براسه ويقول لي اكلتها باسبانيا تقريبا نفس الشيء، عم ياكد لي هذا الموضوع. هذا ريحه السموك مع لما بتبلش تعمل ريدكشن صوص كومبليتلي تبع السي فود. بتلزق على جنب، بتلزق من تحت، بتعمل كراست، بصير كانه بسكوي رز من تحت وفوقه رز مطبوخ. هاي الكومبينيشن بالبايية هي الاساس، تذكروها على طول. بكره بس تروحوا على اسبانيا بتذوقوا وبتعرفوا عن شو عم نحكي. شايفينها كيف لونها من جوا اورنج. هيدا الاورنج اللي عم يلزق على شو اسمه، هيدا الكراست تبع الرز. حاعطيها لانتوني وانا كمان. شفتوا هيدا الاورنج، هيدا الرز مش محروق، بلش ياخذ فليفر. اكسبشنال. ماجيك ماجيك ماجيك. شربل قرر يعمل هندي لانه هلا بخبرنا ليش قديش سافر على الهند، شو المطعم الهندي اللي عمله قبل، قديش بحب هيدي الكويزين، وقديش فيها نفس، قديش فيها الوان، قديش فيها روايح، قديش فيها اشياء رائعه. اليوم الهند لحالها سكول، واليوم عم نجرب ننقل لكم بس 2 ريسيبيز. تشيكن برياني، الدجاج برياني بطريقه فيري كلاسيك انديان. هيدي من النورث. واخذنا ذا ساوث انديان ريسيبي اللي هي ريدس مطبوخ مع سبايسز، بس اخر شيء حننهيه بورق الموز، حنشويه بورق الموز. اذا اليوم بتطلع على شو في قدامي، انا في قدامي اليوم probably 20 to 23 ingredients تنعمل صحنين.
سو تصور قديش كان في ديسكفري، قد ايه يو كانت مس ان انجريدينت بالمطبخ، وبتفوت على ضياع وبتفوت على مطارح بالهند يو جت نيو اكسبيرينس. عندك منطقة جوا مثلا كثير بتطبخ سويت، كثير بتطبخ سمك لانه قريبة على البحر، كثير مأثرة بالبرتغيز. بتروح على المنطقة اللي فيها كوكونات بتلاقي كثير مأثرين بالكوكونات كاريز. سو اليوم انا هون جايب طبعا تعرفوا النعنع والخيار واليوغرت لنعمل رايتا. عم نستعمل بندوره مع شويه تويست، عم نستعمل شويه تشيري توماتو لانه بدي الاسيديتي لما بلف الرادس بورق العنب. عندنا هون جينجر، ورق غار، بصل. هيدا التشيلي اسمه كشميري، كثير فيه فلاور فليفرز وسبايسي بنفس الوقت. اتس سموكي، منشف بالشمس. عندنا كاري ليفز، سو هودي بسموه الكاري ليفز. عندنا ماسترد سيدز، عندنا بهار اسود حب وتورميريك باودر وكورياندر باودر. هون قالي بصل قبل بوقت لانه بده شويه وقت تينقلى هيك. هلا بخبركم عن التكنيك عنه بعد شوي. سو هيدا حننقع فيه الدجاج تبع البرياني. عندي فريش جينجر، فريش تورميريك باودر، كشميري تشيلي، سينامون، كورياندر، كيومن سيدز، فانيل، هيل. والهيل الاسود هذا طعمته كتير طيبه، حتى لو بدكم تجربوه بالرز على الدجاج. هون ميكس اوف مسالة. سو هون خلطت شويه بهارات مع هيل باودر. عندي تشيلي وزعفران، عندي شويه كزبره، وهي الخبزه رح نغطي فيها البرياني بس نفوته على الفرن. وهودي الرزات على طول استعملوا بسمتي. وهذا ورق الموز حلف فيه القريدس. قديش عمل شوبينج كثير. انا مثل ما قلت لكم، مثل ما كل مره بنشتغل فيها، انا بحب ملح اول شيء. سو انا بملح الدجاج اول شيء تيضلوا الجوس جواته. سو عم ملح الدجاجات اول شيء، ونبلش من بعدها نحط سبايسز. حقلب شوي الدجاج على الثاني ملح، نحط ملعقتين لبن، هيل مطحون مع شوية فلفل اسود. الشغله المهمه اللي بدي اخبركم عنها، هذا البصل انا قبل ما اقليه نقعته بالملح. سو قصيته جوليان، سو جدا ناعم، نقعته بالملح شي نص ساعه، نزلت ميته مشان يطلع كريسبي. شو اذا عم تلاقوا صعوبه يطلع كريسبي البصل معكم، لازم تقطعوه وتحطوا ملح عليه وترشوا المي. هيدا بصل مقلي فرمته جدا ناعم. سو حتشوفوا هون حنستعمله بعدين للبرياني. وهيدا بصل جدا ناعم حنستعمله بالنقعه تبع الدجاج. شوية كزبرة خضراء، سو انا كترت هون مي مثل ما شايفين، لانه ما حفلفله للرز، حاسقه لمدة 10 دقائق مش سلقة كاملة. حيكمل طبخ بالفرن. دم معناتها كفرت. سو هو تشيكن برياني، سو مرق دم برياني لانه مطبوخ بالفرن ومسكر عليه. سو حنسكر عليه الخبزه هيدي اللي شايفينها، حنحط له طبقه بالفخاره ونكمل طبعا تياخذ كل الفليفرز جوات الفرن. نعمل شيء اسمه جينجا كالاباتا. سو جينجا كالاباتا، جينجا معناته سو جينجا معناته قريدس. الجينجا هي الريديس. كالاباتا سو عم نعمل شويه كاري صوص مع كوكونات بيس. سو هي توماتو وكوكونات، بس حنستعمل كاري ليف. ذس از فول اوف فليفر. بس مثل ما قلت لكم بالهند مشان تطلع الفليفر تبع سبايسز لازم تعرفوا انه سبايسز بتزت كل الريحه تبعها بالاكل بالزيت وبالتحميص، لانه اتس اويل بيز. اذا بتحطوا بهارات بالمي بتاخذوا مينيموم فليفر، اذا بتحطوها بالزيت وبتقلوها بتحموها بتاخذوا ماكسيموم فليفر. سو حنقلل اليوم الماسترد سيدز، هيدي كمان دوروا عليها بالسوبر ماركت، جدا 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 فليفرز. بس تطلع ريحتها لازم تفقس بالزيت. سو حتفقع بقلب الزيت. حنحط لها الكاري ليفز ونشتغل سوا الشريمب تبعها.
هيدا الدجاج مثل ما شايفين عم يغلي، صلصة غير شكل، حنطرده يستوي شوي. حنشيل هيدي الصلصة، ححضر القريدسات لأنه حنحط القريدس هون. نحن أول ما يستوي الدجاج حصف الدجاجات والرز بقلب الفخارة ونفوتهم على الفرن تننهيهم. بتكون تقريبا خلصنا البرياني، بس ما تنسوا هيدا برياني اكسبرس، سو برياني سريع. اذا بنحط ورقه الموز مثل ما هي ما بتعطي اي فليفر، سو نفلش هيدي الاوراق اول شيء نقعتهم بمي سخنه مشان يطروا لتعرفوا. حنشيل القريدسات نحطهم بقلب ورقة الموز. هي طبعا مثل ما قلت لكم مغسلة معقمة ورقة الموز، محطوطة بمي فاترة. كاري ليفز منا البلد ما في هون موز شجر وهيك، فبقى حسكرها اول شيء. جايب هودي الكردون مشان نطبقها مزبوط. سو ما حنعمل صحن جورميه وورقة الموز تكون سوري 100%، حنعمل ستريت فود. في ناس بتحب تعصر لها عصرة حامض، شو مشان هيك انا قاصص حامضة ومجهزها. الفليفرز والروايح روعة. سو عم نحكي كمان هيدي فيكم تعملوها بدون تشيلي، سو يو دونت نيد تو اكشلي تعملوها سبايسي للناس اللي ما بتحب سبايسي. سو انا حط نقطة حامض للزست. بقول له لأنتوني يدوق. أنتوني إذا بتحب أنت حابب تدوق بالشوكة، بس أنا بعطيك خبزة. يلا بالقطع مثل الحمص يعني؟ يس. بعمل لها سباقيني لاحقك على الهندي. يس. سباقيني لاحقك. ولازم نحط فيها كتير صوص. يس. وسبايسز وروايح. سو أنا هون خلصت، بعنا نطير برياني. في يدوق معك؟ أنا اشتقت لها الأكل، صار لي زمان ما طبخها. عن جد. الحلو انه بتجي الطعمة انكريشندو، يعني بتجي بالدور من سبايسي لايتلي سويت اسيدك، بتجي هيك بتاخذ الجيرني يعني فورمولا 1 اراوند ذا تراك، وفات كوع وبطأ وسرع وبرم مثل المبردرة. حبيت كتير بالاخر ريسيتات واحد بلاقيهم على جوجل، فواحد اللي بيعرف لازم يعطي لازم يعطي لازم يعطي. هي تبع اللي سر المهنة. حرام. طيب شوية رز، شوية طعمة، شوية جوس. أنا برأيي تاخذ الجوس من تحت، بس أخذت يلا بيرفكت. عم بتفادح رؤسان. الرز كثير بياخذ. سو هيدي طنجرة عم تقرب تروح على الطاولة. مش معقول. unbelievable. واو برافو. لكن شربل طلع على باله يعمل شيء مهضوم. كان قاعد عم تروق وعم نعمل خبز جبنه وغيره، واجا قال طيب اوكي ليش واحد بده يروح على السوبر ماركت يقعد يتعب يعمل ينقي الجبنه تبعه، هلا جاي الاعياد، فهاو اباوت يكون عندكم كونسبت كثير مهضوم هوم ديليفري. اليوم عم حضر بلاتر جبنه، اول شيء بدنا ناكل سوا. حبيت روح شوي ابعد، بلا بروح على السوبر ماركت جيب تشتني، ويقولوا هيدي بتلبق مع هيدي ليميتد اصلا ايتمز تشتني اليوم بالسوق. سو حبيت انا اعمل تشتني، سو حنعمل هوم ميد تشتني. فكرة انه بدل ما تروحوا على سوبر ماركت مثل ما قال توني وتقعدوا تلبخوا بالجبنه ويبقى عندكم جبنه بالبراد وعندكم عزيمه سريعه بالبيت، قالوا توصل صينيه الجبنه. سو هيدي قديش سريعه. الحلو فيها انه حيكون في عندنا كذا سايز، سو 4 6 8 10 مع الخبزات تبعهم عم ينخبزوا طازه، سو عم يوصل الخبز عندكم ان شاء الله كريسبي من برا. والشتني سوبر سبيشال. اليوم الشتني اللي حتاخدوه معها ما بتلاقوه بالسوق، ابتداء من 2
0585643022 والحقوني على صفحتي @chefsreflection. بتشوفوا كمان شوية ستوريز حول الموضوع. عربي تليفون 0585643022. شتني اول شيء هي مثل مربى مرملاد. اليوم منه مربى اللي بيتاكل الصبح مع الترويقه، بس بيتاكل مع جبنه، وبيتاكل مع فوغرا. So it's a combination that goes مع selection of cheese, certain types of cheese. عندنا اليوم مانجو توماتو لافا، بس حنعمل ديت مع نجاس، حنعمل تفاح مع زبيب. كل شتنة بيلبق مع نوع جبنة، قديش حديتها وقديش بدكم تحافظوا على النكهة تبع الجبنة وما تطغى عليها الشتنة. it's a balance. أنا اليوم عم بشتغل على balance of cheese. حيكون في عنا festive board فيها شوية كمان شغلات سبيشال. كل بورد في عندها شتنة معين بيلبق معها. المانجو، عم حط الخل الأحمر، الخل الأبيض، ورقة غار، كبشة قرنفل، جينجر باودر مشان نقوي شوي تيست تبع الجينجر. على راس الملعقة عم حط شوي، بعدين عم حط لها شوية بهار أسود، وعم حط لها السكرات. هيدي هي. جماعة من المربى بحطوا وحدة سكر ووحدة كل الباقي. انت السكر شوي خفيف. يس، بالمربى بحطوا قد كمية الفواكه بالمبدأ سكر. في بعض الفواكه بتكون حلوة ما في لزوم، بينحط حامض مشان ما يعمل كريستاليزي السكر بقلب المربى. على طول بحط برش حامض او عصرة حامض. انا هون الاسيديتي جاي من البندورة وجاي من المانجو شوي، ما بنحتاج. وحتى نحط على النار وبتخلص. حنطبخها على نار. كراكرز بتحطوا كراكر شطنة لقمة، هيدا نعمل وحدة لنفرجيهم كيف. ممكن شقفة من هيدي. انا حاخد او شيف كراكرز تيجي على القد. حاستعمل هذا السكين. يس. في ناس بتشيل القشرة، في ناس ما بتشيل القشرة. أنا ضد نشيل القشرة. القشرة هي شيء كتير طبيعي، الطبيعة بتعمله. منا قشرة بيزيدوها، يعني منه ورقة ألومنيوم. ففي كتير محلات الجبنة بتاكل معها. عم حط جبنة سوانيون. هيدي سوانيون دي شيفر. هيدا الشتنة تقريبا حيطلع لونها هيك حسب لون البندورة والمانجو. هيدا شوي سبايسي. أنا best way to enjoy. صح. شوي. تخيلوا العيد قاعدة على التي في confinement. بس أنا كمان ما تنسوا هيدي حتكون مع التشيز بورد نهار التنين، لأنه فور اكسترا كيك. يب. لأنتوني. إلي هيدا؟